شو الاسم اليوم؟ هلا حتشوفوا. طب علو. ماما، بتعرفي شو يعني جوجل؟ لا ما بعرف. عن جد ما بتعرفي؟ رقم. ليش تحكي؟ هذا 1 وجنبيه 100 صفر. ايش؟ واحد عنده هالقد فلوس صح؟ يمكن بس الله عنده هالقد. اسمع عبد الهادي، اي رقم لو بتكتب 1 وتحط جنبيه اصفار تلف العالم دا منك قدرت تحدده، يبقى هذا الرقم قليل جدا في حق الله، لدرجة انه عيب تحكي ربنا عنده بس هالقد. الله القدوس. القدوس هو اللي فيه صفات الكمال والمنزه عن العيوب والتشبيه والتصور والتحديد. يعني الكسلان اللي على طول بيسقط إذا جاب 53% بينبسط، ما بيحلم يجيب هالقد. بس تعال قول للشاطر انت جبت 53%، ما بيرضى طبعا. ولله المثل الأعلى. الله له صفات الكمال، كمال القوة والرحمة والعلم والغنى، بس إذا أنت حددتها صارت كتير قليل في حق الله، لا تليق به سبحانه. حتى لو أنت شايفها واو شي عظيم، بس لا الله أحسن من هيك بكتير. الله القدوس. حتى جزاؤه للمؤمنين مقدس، الجنة فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. والله غير عن إنه قدوس في ذاته، وهو كمان اللي بيقدس الأشياء، يعني بيخليها أحسن من غيرها، يطهرها يباركها ويعظمها. فهو الذي يقدس الشريعة وبعض الأماكن والأزمان والأشخاص. خلينا نحكي عنهم واحدة واحدة. العبادة عشان تكون صحيحة وتاخد عليها حسنات لازم يكون الله هو اللي شرعها، لازم يكون في نص آية أو حديث يثبت إنه هذا العمل صحيح. ما بجي أنا من مخي وأخترع عبادة، أنا بدي أتعبد الله بإني أوقف تحت الشمس. مين قال هالحكي؟ عندك دليل؟ إذا سيدنا محمد تعبد بهاي الطريقة يبقى بنعملها، ما تعبدهاش ما بنعملهاش، لأنه هاي اسمها بدعة، والبدعة حرام. العالم يعني بتخترع أشياء غريبة. بيجي واحد يبعت لك إذا قرأت الفاتحة 5370 مرة رح تنجح بالامتحان. مين قال؟ في آية، في حديث. بس الفاتحة كويسة. الفاتحة أفضل سورة في القرآن، بس مين قالك إنها بتنجح بالامتحان؟ وهذا الرقم الغريب من وين جبتوه؟ لو درس أسرع. سورة الفاتحة بنتعبد الله فيها زي ما كان سيدنا محمد يتعبد الله فيها، ما نخترع طرق من عنا. لا، والمشكلة كمان بقول لك أرسل هذه الرسالة ل10 أشخاص، إن ما أرسلتها ل10 أشخاص راح تصحى الصبح تلاقي حالك موزح. يا علينا. فالناس بتخاف تصير موز، فبيبعتوا الرسالة وبينتشر هالحكي الفاضي بين الناس. مشكلة البدعة مشكلة كبيرة، إنك تعمل الخطأ وانت محسب إنه صح. لسه لما بتعمل الخطأ وانت عارف إنه خطأ، على القليلة بتستغفر، بتندم، بتتوب. بس لما تعمل الخطأ وانت محسبه صح، كيف حتنعدل؟ حاعطيك مثال. تخيل إنك بدك تعمل لحارس المدرسة فطور، فبتسأله عمو ايش الاكل اللي بتحبه؟ قالك انا بحب الدجاج والتونة والفواكه وبحب النوتيلا. فصرت كل يوم تعمل له سندويش التونة بالنوتيلا. لا، وانت مبسوط محسب حالك عم تعمل خير، وبتصحى بكير وبتفتح علب هالتونة والنوتيلا، وغالية النوتيلا ترى. بس هالسندويشات شو عم بصير فيهم؟ بينرموا. هاي مشكلة البدعة. جهدك، وقتك، أغراضك بتروح على الفاضي، ما في منها ولا حسنة، عاملة ناصبة. والقدوس بقدس الأماكن. يعني هذا مكان فاضي صح؟ عادي بتصف فيه السيارات، بس إذا بنينا فيه 4 حيطان وكتبنا عليها مسجد صار مقدس، صار بيت الله. الصلاة فيها أفضل، المشي إليه كل خطوة بحسنة.
وكل المساجد على نفس الدرجة من القداسة، سواء المسجد اللي في حارتنا ولا المسجد الكبير اللي في وسط البلد، نفس الشي، ما بيفرقوا عن بعض أبدا، حتى لو هداك مبني من الذهب. إلا 3 مساجد: الحرم المكي والمسجد النبوي والمسجد الأقصى. بس مش معناته نروح نقص من غطا الكعبة ولا نجيب تراب من هناك. إن شاء الله بتخلع الحجر الأسود وبتحطه بمسجدكم، ما حيصير مسجدكم أحسن. مسجدنا زي مسجدكم ومسجدكم زي مسجدنا. لأنه مو تراب ولا الحجر ولا الغطا اللي بيخلي المكان مقدس، الله هو القدوس، والله قدس الموقع الجغرافي. والله يقدس الأزمان، يقدس الأعياد في أيام معينة أجر العمل فيها أكتر من الأيام التانية. مين بيحدد هالأيام؟ الله بس، الله القدوس. ما حدا عنده الحق يشيل ولا يضيف أيام مباركة جديدة. تيجي تقول لي يا جماعة يوم 17 مارس كتير كويس، صوموا. شكو ليش؟ والله جدي تزوج بهاليوم، يروح. والله هو اللي بيقدس الأمم والأشخاص، بيخلي ناس أحسن من ناس، مش عشان عائلتهم ولا فلوسهم ولا منطقتهم، بقدسهم على أساس أعمالهم. سيدنا محمد حكى لبنته: يا فاطمة بنت محمد لا أغني عنك من الله شيئا. عشان هيك أهل البيت الكرام ما حدا فيهم اعتمد على إنه قريب النبي، كلهم كانوا مثال في الأخلاق والصلاح والعبادة. إن الله تعالى لا يقدس أمة لا يعطون الضعيف منهم حقه. وخلينا نقول هدول هم الأشخاص المقدسين بأعمالهم. طبعا احنا ما بنعرف مين هم بالضبط، يعني غير عن الأنبياء والمبشرين حتى هم ما بيكونوا عارفين حالهم، بس خلينا نقول فرضا إنه هدول هم. أي حدا مهما كان أصله ولا جنسه ولا ماضيه بيقدر يدخل معهم. إن شاء الله كان يعبد شجرة زمان، إذا تاب وحسن إسلامه وحسن عمله ممكن يصير واحد منهم. وأي حدا كمان ممكن يطلع من هاي المجموعة إذا فسد عمله. وعشان نكون في السليم وأعمالنا تكون مقبولة في شرطين: أولا الإخلاص، حكينا عنه باسم الله الأحد، واللي عم نحكيه هلأ إنه يكون العمل مشروع، مش بدعة، مش تونة بالنوتيلا. مسجدكم زي مسجدكم عبدالهادي مسجدنا زي مسجدكم ومسجدنا زي مسجدكم. والله احنا نفس الشيء. مسجدنا زي مسجدكم. لا مسجدنا زي مسجدكم ومسجدكم زي مسجدنا. مسجدنا زي مسجدكم ومسجدكم زي مسجدنا. الحمد لله.